السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لجميع المتابعين ديالنا داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن. اليوم جينا نتكلموا على السلالات ديال السعاية اللي مواقع التواصل الاجتماعي، واللي كيديروا راسهم بانهم ولاو محاميين ومجازين وقاريين وعندهم وما شنو عندهم؟ عندهم غير بلا بلا وغير داك اللسان، ما حدك انت كتعطيه هو كيزيد يطوال. واش من محتوى؟ بغيت غير نفهم واحد القضيه، اش من محتوى كتعطي للمشاهد المغربي؟ كاع هذاك اللي كيتابعوك، بغيت غير نسولهم واحد السؤال: اش استفدتوا واش من استفاده خديتوا من هذا المحتوى ديال هاد السعايه، ديال هاد وجوه العار اللي ما بغاوش يتقادوا وما بغاوش يتسالاو؟ يلا جاوبوني غير على هذا السؤال هذا، اقسم بالله العظيم تعطيكم الى la carte blanche. السلام عليكم.